ضربة جرحتني. بصح وين راهي؟ دوك نشوفها. اه بساكي، انا نقول لك بساكي. طيب. هاي ها. شوف يدك، شوف يدك، شوف. السلام عليكم. حيوان ما مش ماشي. شوف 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 واش خاص يا بسمة. هذا هذه نديوها، هذه نديوها، سمعت، هذه نديوها باش نشوفوا هذا كرتونة ثانية، هاي معمرة. هاي واحدة. هاي ال sachet هذه فيها ال sachet، sachet، رد بالك. هذا شنو هادو؟ شنو؟ هذا شفنا قرعة صغيرة نرفدوها، هذه ما هاوليك. هذا واحد. هذا ماشي انسان مريض هذا، شوف. هذا تاع اللي عمرو راسه. خليه تاع واسمه الدخان ولا. اللي عمرو راسه، نقولوا اللي عمرو. هذه البرايقة خدام. تاع شو؟ هذه لازم نديروا لها، عطينا تشوف كاش ورقة ولا. هذا. هذا كانت عندهم يا شيخ هذا. هذا دخل ضرب هذاك غسل يدك يعني. اه، دخل في جافي. parce que هذا كانوا دايرين بها وجاو فيها الدم ثاني. زيد هذه قطع، هذه شو قطع، قطع شو هذه. شو شنو؟ زيد هذه، هادو زوج مع هذه، هذه ثاني la marque. هاي ليك، زيد ديرها الداخل، هاي ليك. هذه لا. كانت معاهم، جبناها لنا. لا لا، هذه تاع سيروم هذه.